اذا نوصلوا الحل ديال لي بروبليم ديالنا. كان سبق لينا شفنا الكوريكسيون ديال ليكزيرسيس 1 و 2. دونك في هاد لا سيونس دوزيام سيونس غادي ناخذوا الكوريكسيون ديال ليكزيرسيس 4 اي 3 اي 4. دونك هذه لاباج الثانيه فيها هاد لي دو زيكزيرسيس. Donc, nous avons l'exercice 3. Déterminer trois nombres entiers consécutifs dont la somme est 195. Donc, nous allons faire le problème. Consécutif de trois nombres entiers consécutifs, c'est-à-dire trois nombres qui se suivent. Par exemple, 7, 8, 9. Donc, c'est le consécutif. Maintenant, nous avons les données, soit les inconnus ou bien les connus. كنلاحظوا بلي عندنا 3 انكوني هما 3 انكوني عندنا اللي هما لو بروميير نومبر اي لو دوزيام نومبر اي لو تروازيام نومبر. وفي لي كوني عندنا 195 اللي كتمثل لنا لا سوم ديال هاد لي 3 نومبر. فوالا دونك من بعد ما تعرفنا على لي زانكوني الان غادي نختاروا واحد لانكوني من هاد لي 3 ونترجموه باستعمال بيان سور لي سامبول ماتيماتيك. دونك انا غادي نختار هنا لو بروميير نومبر، كيمكن لك تختار لو دوزيام، كيمكن لك تختار لو تروازيام على حساب. دونك بعض المرات كما قلت كيمكن لك تختار واحد لانكوني، ولكن ما كيصعب عليك انك تكمل السوليسيون، وبالتالي خصك تولي تختار يعني ان اوتر انكوني. دونك انا غنختار هنا سوا لو بروميير يعني لو بروميير اونتيي هو لانكوني ديالنا، وغادي نترجموه باكس كما اعتدنا. دونك سوا اكس لو بروميير اونتيي اللي هو لو بلو بوتي. من بعد الان غادي نرجع دوك لي زانكوني الاخرين حتى هما ندير لهم الترجمه، حتى هما نعبر عليهم بالرياضيات، ولكن ما غاديش نوضع لهم ايغريك ولا واخا دي زانكوني. علاش؟ لان ما غاديش ما نبقاش نكثر في لي زانكوني ديالي ولا في لي سامبول. الى لاحظنا فلو دوزيام يعني كيتبع لو بروميير. دونك كيفاش نعبر عليه؟ بويسك عندنا الترجمه ديال لو بروميير هو اكس. دونك لو دوزيام كيفاش غادي نعبر عليه باش يصبح هو اللي كيتبع لو بروميير؟ باغ اكزومبل عندي 7، لو نومبر اللي كيتبع 7 هو 8. دونك شنو هي لا ميثود اللي درنا، شنو هي الطريقه اللي درنا؟ اننا زدنا لو نومبر واحد، خدينا 7 بلس 1. الوغ لا ميم شوز هنا غادي ناخذ اكس لو بروميير بلس 1. دونك لو تروازيام نومبر اللي كيتبع الثاني غادي يكون هو اكس بلس 1 بلس 1، سيتادير اكس بلس 2. دونك فوالا ترجمنا الان جميع لي زانكوني ديالنا. الان غادي نمشيو نقلبوا. الوغ نشير لهذا. فوالا لو دوزيام دونك سي اكس بلس 1، لو تروازيام سي اكس بلس 2. ماتنو غادي نمروا للمرحله الثانيه، ليطاب الثانيه اللي هي نحاولوا نلقاو واحد لا غولاسيون ما بين هاد لي كوني ولي زانكوني. دونك كما قلنا هاد لا غولاسيون راه كتواجد في الفهم ديال البروبليم ديالنا. دونك عندنا لا سوم اي 195. هاد لا فراز هذه خصنا نترجموها. شنو كتعني لا سوم في الرياضيات؟ لا سوم هي بلس اي 180 اي هي ليغاليتي. لا سوم ديال من؟ لا سوم ديال لي 3 نومبر. دونك لو بروميير اللي هو اكس، و لو دوزيام اللي هو اكس بلس 1، و لو تروازيام اللي هو اكس بلس 2. فوالا وكنلقاو لا غولاسيون، وبالتالي كنلقاو ليكواسيون ديالنا. Donc la somme est 195, alors x plus entre parenthèses x plus 1 le deuxième nombre plus le troisième nombre égale à 195. Voilà, donc on va l'étape delta, troisième étape, on va résoudre cette équation. Donc résolvons l'équation. Donc on a l'équation fait des parenthèses, alors on va éliminer les parenthèses en même temps. Donc غادي نحاول نجاوز شويه د المراحل، غادي نحاول نحذف لي parenthèses en même temps ندير simplification. كنحصل على 3x plus 3. donc 3 هي 1 plus 2. les parenthèses précédées d'un signe plus, donc rien ne change. x plus x c'est 3x. Maintenant on va se débarrasser de terme 3, c'est-à-dire on va ajouter moins 3 à chaque terme. Donc je vais ajouter moins 3 le terme كامل plus l'autre membre je vais ajouter même nombre باش نحترم les règles باش تبقى عندي دائما l'égalité. donc هنا غتبقى ليا في le premier membre غتلقى ليا 3x،
ouf le deuxième membre, 192. Et après, on va se débarrasser de 3, on va diviser par 3 chaque membre et on obtient 192 divisé par 3 égale à 64. Donc, la solution de l'équation ديالنا. شنو المعنى ديالو في البروبليم؟ دونك هذا هو الدور ديال كنرجعوا الان للبروبليم ديالنا. دونك اكس ديال المساله اش كتمثل عندنا في البروبليم هو لو بروميي اونتي. فوالا كنلقاو الان لو بروميي اونتي سي 64. يعني هذا هو الانتربريتاسيون ديال السوليسيون ديالنا. التاويل السوليسيون ديالنا هو لو بروميي اونتي، ولكن حنا طلبوا لينا لي 3 زونتيي. دونك شنو هما؟ دونك بويسك عندي لو بروميي، دونك لو دوزيام هو 64 بلس 1 و لو تروازيام هو 64 بلس 2، سيتادير لي 3 زونتيي 164 et 65 et 66. واحد لا غومارك هنا، انا اختاريت لو بروميي نومبر هو لانكوني ديالي. دونك ممكن تختار انت لو دوزيام نومبر هو لانكوني ديالك وغتوضع له اكس. كما قلنا كيمكن لك تختار لو بروميي ولا دوزيام ولا تخوازيام. دونك في لو كا او الا اختاريت لو دوزيام هو لانكوني ديالنا ووضعت له بطبيعه الحال كنوضعوا له واحد الرمز غادي نرمزوا له باكس. دونك لو بروميي اونتي شنو غادي يكون؟ بويسك هذا لو دوزيام، دونك لو بروميي غادي يكون هو اكس موان 1. لو تروازيام شنو غادي يكون؟ لو تروازيام غادي يجي من بعد اكس، سيتادير غادي يكون هو اكس بلس 1. وشنو هي لا غولاسيون؟ توجور عندنا لا سوم هو 195. دونك لا غولاسيون غتكون هي اكس بلس اكس موان 1 بلس اكس بلس 1 ايكال 195. مي في هاد ليكواسيون ما غاديش نلقاو 64 بيان سور، غادي نلقاو 65 باسكو اختارينا لو دوزيام شوا. لو شوا ديالنا هو لو دوزيام انكوني، دونك غادي نلقاو 65. ومن بعد كتلقى لو بروميي يعني on va soustraire 1 et on ajoute 1 pour obtenir le troisième nombre. Donc ناخذوا l'exercice 4. Donc un élève a acheté 4 livres et 7 cahiers avec 89 dirhams. Un livre coûte 14 dirhams de plus qu'un cahier. Quel est le prix d'un livre؟ دونك ايضا نحاولوا نفهموا المساله وكنظن مفهومه. دونك عندنا واحد التلميذ شرى 4 ليفر، 4 الكتب و7 ديال لي كايي يعني الدفاتر بالثمن ديال 89 dirhams. Un livre coûte 14 dirhams de plus qu'un cahier. يعني الثمن ديال لو ليفر plus cher que le prix d'un cahier. يعني كيزيد عليه ب 14 dirhams. C'est-à-dire نعطي un exemple. Par exemple, c'est un cahier, le prix d'un cahier c'est 10 dirhams. Alors le prix d'un livre, donc هذا le prix d'un cahier. Alors le prix d'un livre غادي يكون هو 10 le prix d'un cahier plus 14, ce qui nous donne 24 dirhams. Donc هذا un exemple. Voilà quel est le prix d'un livre. Donc كما قلنا فهمنا الان المساله. الان غادي نمشيو ناخذوا لي نتعرفوا على لي زانكوني و لي كوني. لي زانكوني كاين اللي هو واضح، كاين لو بري دان كايي ما معروفش. لو بري دان ليفر بيان سور هو اللي سولونا عليه في الكيستيون. وإلا فكرنا مزيان كاين دي زانكوني اخرين مرتبطين بهاد لي زانكوني بيان سور، كلهم لي زانكوني كيكونوا مرتبطين. دونك 7 كايي ما عندناش لو بري ديالها. اي 4 ليفر لا ميم شوز ما عندناش لو بري ديالها. دونك هادو كلهم سو دي زانكوني ما معروفاش. هذه ما معروفاش وهذه ما معروفاش. وعندنا لو بري توتال كامل شكون هو 80. عندنا واحد لو دوني اللي هو كوني دونك اللي هو لا سوم ou bien le prix total ديال هاد المشتريات هو 89. الوغ من بعد اش غادي نديرو؟ من بعد ما تعرفنا على لي زانكوني غادي نختاروا واحد من هاد لي زانكوني، سوا لو بري دان كايي او بيان دان ليفر او بيان 7 كايي. ممكن غير هي الاختيار كيمكن يصعب عليك يعني الترجمه ديالو في الرياضيات كيمكن تصعب عليك شويه. دونك هنا كيمكن لنا نختاروا سيميو نختاروا لو كايي او بيان ليفر. اما الا اخترت ممكن تختار 7 كايي وممكن تختار 4 ليفر. غير هي غادي تلقى تصادف مع ديفراكسيون مع الكسور. بون
دونك هنا طلبوا لينا ان ليفر. دونك انا هنا ما اختاريتش ان ليفر، مي اختاريت ان كايي باش تسهل عليا الترجمه. دونك اختاريت الاخر لانكوني ديالي هو ان كايي، واختارينا ايضا ترجمته باكس. ماتنو غادي نمشي نرجع لي زوتر انكوني ونحاول ندير لهم ترجمه. دونك بويسك اكس سي لو بري دان كايي، الوغ لو ليفر شنو هو لو بري دان ليفر؟ دونك اذا كان هنا اكس، شنو هو لو بري دان ليفر؟ في الجمله قالوا لنا بانها كوت 14 درهم دو بلس. دونك غادي يكون عندنا هو اكس بلس 14 كما درنا بحال الشكل ديال المثال اللي درنا هنايا. احنا غير كنترجموا الان، ما كيهمناش شحال كيساوي 7 كايي، بويسك ان كايي البري ديالها هو اكس. دونك 7 كايي غتكون هو 7 اكس. 4 ليفر غتكون هي ان ليفر، لو بري دان ليفر هو اكس بلس 14. دونك 4 ليفر غادي يكون 4 ملتيبليي بار اكس بلس 14. دونك هذا كله لو بري دو 4 ليفر، لان ان ليفر كي لو بري ديالو هو اكس بلس 14. 2 ليفر غادي يكون اكس بلس 14 ملتيبليي بار 2 اكسيتيرا. مي احنا عندنا 4 ليفر، دونك غتكون 4 ملتيبليي بار اكس بلس 14. من بعد ما ترجمنا، الوغ نكتب هاد فوالا. فوالا لو بري دو 7 كايي، لو بري دان ليفر هو اكس بلس 14، 7 كايي اي 4 ليفر. دونك انا كنكتبها الشيء غير باش تفهموا، اللي ما بغاوش ما يكتبوش ماشي ضروري، ولكن مزيان الواحد ياخذ هاد لي دوني هادو. من بعد الان غادي نمروا لا غولاسيون. لا غولاسيون كما قلنا توجور راه كتكون واحد لا فراز كنحاولوا نترجموها. كنلاحظوا اصلا غادي نحاولوا نترجموا هاد لي دوني اللي عندنا، لي زانكوني اللي عندنا هنايا، وهاد لو كوني اللي عندنا ما نساوش. اش كيمثل هاد 89؟ هي لا سوم توتال ou bien le prix total ديال هاد المشتريات. لو بري توتال يعني غادي نكونوا عندنا لا سوم، يعني لو بري دو 7 كايي اي دو 4 ليفر. دونك هاد اكس بلس 14 راه مذكوره في لي 4 ليفر، ولا ميم شوز لو بري دان كايي ايضا مذكوره هنا في هاد لو بري دو 7 كايي. دونك لا سوم puisque la somme c'est 89, donc on va à l'équation. Donc on va éliminer les parenthèses en développant ou bien en utilisant la distributivité. C'est donc 7x plus 4 multiplié par x plus 14 égale à 89. Donc on va multiplier 4 fois x c'est 4x plus 4 fois 14 c'est 56. On simplifie, donc 7x plus 4x c'est 11x. ولا ميم شوز هنا كتلاحظوا درت 89 moins 56 مباشرة، يعني تخلصت من 56 en ajoutant moins 56 et ici en ajoutant moins 56. On simplifie, alors 11x égale à 33. Donc on divise par 11 et on obtient 33 sur 11 égale à 3. Alors شنو كنقصدوا بهذا لو بري ديال هاد 3؟ هذه لا سوليسيون ديال ليكواسيون. شنو كنقصدوا بها في البروبليم ديالنا؟ سي لو بري دان كايي. alors donc le prix d'un cahier est 3 dirhams, d'où le prix d'un livre est 3 plus 14 اللي هو 17 dirhams. voilà. في لو كاو الى اختارينا لانكوني ديالنا هو ان ليفر، دونك في حالة ما الى اختارينا ان ليفر هو لانكوني ديالنا وغادي نترجموه باكس، اون لو ترادوي بار اكس. هذا بالنسبه لان ليفر. دونك ان كايي شنو غادي يكون؟ هو غادي يكون عندنا اكس موان 14، ما غاديش يكون بليس، حيت لو ليفر هو اللي بلو شير كو ان كايي، هو اللي غالي على الكايي ب 14 درهم. دونك غادي يكون الاخر قل منه. فوالا. ومن بعد كنترجموا 7 كايي غادي تكون هي اونتر بارونتيز 7 فوا اكس موان 14، و 4 ليفر غادي تكون هي 4 اكس، وغادي نحصلوا على ايكواسيون ما غاديش تكون ميم ايكواسيون، مي توجور غادي تكون عندنا 89، وما غاديش نلقاو بيان سور لا ميم شوز، ما غاديش نلقاو 3، غادي نلقاو مباشره نلقاو 17 في هاد لوكا هادي. فوالا بالنسبه لهاد لي دو زيكزيرسيس. وفي يعني في الاخر في لي فيديو الاخرين غادي نحاولوا نتعرفوا على لي زوتر اكزرسيس، كوريكسيون ديال لي زوتر اكزرسيس.